اليوم بادية ال vlog من نهاية اليوم. ليش؟ هلا حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ والله كان نفسي اقول لكم اعذروني، طلعت لكم بلبس الصلاة وهالسوالف، بس تعرفون اني محتواي محتوى مرمطة. الام على غفلة تحط عبايتها وتهج، اني على غفلة احط لبس الصلاة وافضفض للكاميرا، okay، وانشر غسيل العائلة، فتجهزوا. المهم اليوم like يا سبحان الله، like اني زعاطيطي دائما يوقتون الطاقة مالتهم من الطاقة مالتي تكون like جوه، يعني 6 المغرب شفت يبو ينام على القنفة، قلت خلاص هاي فرصتي اصعد الكل فوق واسبح واقعد على الترب، انا انام، ما اريد اقعد على التليفون ولا شيء، ما اريد اسوي شيء، لا اعدل فيديو ولا اصور شيء، اريد انام. المهم صعدت فوق، يويو فيفي تريد تسوي حفلة، ما تقبل تنام، تبكي وانا هالسوالف وهاي. قلت لها الفيصل انا راح انهار، قلت لها راح انهار. قال لها طلعهم ونزلهم يلعبون ويسوون، قلت لها اني حنهار، قلت لها اني ممكن صلاة العشاء، المغرب مو العشاء، صلاة المغرب ما اصليها. استغفر الله يا ربي، عاد اقعد اركض ورا جهالك، no sorry. ففيصلوه هسه قاعد يربي جهاله الحمد لله، واني سبحت وتنتظر الفرج، تنتظر ينسوني، يعني ما اريد اي نداء يجيني من جوا، اريد اقعد اقابلكم واسولف. يا جماعة الخير خير، والله اليوم كان متعب بصراحة، yes الدوام كان متعب، كنت وحيدة وكنت جوعانة، كمشت نفسي ما أكلت، يعني لأني وحيدة ما أكلت، فالحمد لله سيفت سعرات حرارية. ومن رجعت سويت سالمون، والله كان طيب. والسالمون النوعية اللي اشتريتها، انتوا شفتوها ذيك المرة، اشتريت المثلجة، okay، نفس النوعية اشتريتها هالمرة. فيصلو يقول لي نوعيتها هذيك المرة أطيب، fresh أكثر. no no حبيبي، it is نفس النوعية، انت بس ما شايف ال cheese. لا وهم انا قلت له من الصبح، قلت له ترى راح اطبخ اليوم سالمون، من تجي انت ترجع من الدوام نزل من الفريزر حطه بالثلاجة. قبل ما اطلع من الدوام قال لي وين السالمون؟ قلت له چيس موجود بالفريزر. قال لي ما موجود. قلت له بچيس وردي. يطق لي صورة يقول لي عبالي هاي موطة ما جهال. بشرفكم انتو شفتوا السالمون؟ شوفتكم اني السالمون قبل؟ اذا هو متفرج فيديوهاتي هيعرف شكل السالمون شلونه بالفريزر مالتنا، بس هعدي له اياها هالمرة. ليش؟ لاني ما عندي طاقة اتعارك، ما عندي طاقة اتعارك، يعني شنو هو ما تعرف شو اقدم لكم محتوى بصراحة. يعني اريد اسوي بالمستقبل محتواي سفر، فيصل يحب السفر وانا احب السفر. اريد مثلا استخدم الفلوس مال يوتيوب تجي اودي فيصلو، اصير مالت ال sugar mommy، اودي سياحات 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 تعال. بس فيصلو ما يشجع التصوير بصراحة، بس يمكن لو رحلة مدفوعة الثمن راح يشجع، راح يشجع. نروح سفرات وهاي، بس أنا ما أسوي فلوس على اليوتيوب. يعني إذا أنتو you guys are wondering، لازم I reach أعتقد 4000 watch time، وأنا لحد الآن بال900. ف كل ما تشوفون الفيديو أطول، like كل ما تشوفون الفيديو وتكملوه هذا يفيدني. I know I know sorry. حتى لو مثلا تشغليه بالتلفزيون، شغليه بالتليفون وروحي غسلي، سوي، نظفي، سوي، شغليه وعوفيني، شغليه وعوفيني، لا تلتزمين بيه، بس شغلي الفيديو مالتي وكتر خيرك. ف لعل وعسى بالمستقبل استخدم ارباح اليوتيوب ونسافر، يمكن يوميا يوميا بدولة ان شاء الله يا رب. مش لا، for now لحد الآن ما مسوية ولا فلس، لا من اليوتيوب ولا من الانستغرام والتيك توك. الفلوس كلش قليلة، يعني ما توديني، ما تشتري لي بيبسي. ف يعني اجتهدوا وياي وانتوا اتفرجوا وتحملوني هالكم شهر عبين ما اطق واسوي فلوس وابدي نستكشف، نسافر، نسولف، ادلعكم. عاد تعرفوني اني بال mood مال vacation خلاص، okay. فأنا وعدتكم بعد، وعندنا بعد أهداف ما حققناها هاي ب2025 ومدري 26، أهداف 2026 الحمد لله إيه. On pause. يعني خليني اسولف لكم قصة. okay، هسه اقدر احكي لكم على هاي القصة اللي صارت لي قبل بالشغل. باعوا، اني بالدوام اكو وحدة، يا سبحان الله، انا جيت ما ارتاح لها، okay؟ الحمد لله ما تشتغل ويانا هسه، يعني الحمد لله انا هسه نفسيتي هواية احسن لانه هاي الانسانة ما تشتغل عندنا. المهم، العائلات هنا وايد يجونا like مهجرين من دول like المكسيك، البرازيل، وهاي وايد يجونا ويكونون بولايات ثانية، وفترة صارت عنصرية هناك وكلهم يحولون ولاياتنا، okay؟ المهم، هاي المرة اجتي ما تحكي كلمة انجليزي. اسألها شو اسمك؟ قالت لي Spanish. okay، عادي. So اتصلت على المترجم، اقولها شاكو، شو تريد من هالسوالف؟ قالت اني اريد اسوي موعد لابني، okay؟ قلت ابنك ايش بيه؟ مو بيه، قلت ابنك احنا ما شايفيه قبل، هاي الاوراق امليها على مود اقدر اخلي معلوماته بال system على مود نسوي له موعد. قالت لا، اني جبت الاوراق البارحة. وباعوا، الناس المهجرين ما عندهم like مواصلات، ما عندهم فلوس، ناس like خايف. like أنا كنت مهجرة قبل ها، وأعرف الشعور لما تكون مهجر وأنت تريد تحاول تلقي طبيب وتلقي مدري إيش، تلقي اللي يساعدك بفلوس، like دكتور، عيادة، شي. like شعور صعب، شعور الله لا يحط أحد بمكانهم. المهم، قلت لها ابنك ما موجود بال system، ما like ماكو، املي هاي الأوراق وأساعدك. قلت لي لا، أني جبت الأوراق البارحة وحطيتها هنا. قلت لها حطيتيها ويا من؟ قالت ويا هاي البنية اللي قاعدة يمك. هاي البنية اللي قاعدة يمي، قلت لها هاي المرة تقول اكو اوراق حطتها يمك البارحة. قالت هاي المرة هاي اللي تحكي اسباني؟ Yes. قالت الاوراق اللي ملتها هنا عندنا قسم ال health information اللي يحطون الاوراق بال system، الورقة كان بيها نقاط سوداء. فهاي الاخت قالت لا، اني هاي الاوراق شلتها وحطيتها بال shredder. ال shredder هو هاي مثل الزبالة pretty much، بس للأوراق تتقصقص. هاي الأوراق مال المرضى، احنا كل يوم لازم بنهاية ال shift نخليها بالهي هاي اللي تقصها، بالصندوق الخاص. بس يا سبحان الله، بهذا اليوم كنا بعدنا حاطيها بهاي السلة مالتها، مو موديها، so على مود هيك لقيتها. مليون قطعة على مود ما like معلومات المريض تنمحي نهائيا، ما حد ما يقدر like يلقيها. ليش حطيتيه بال shredder؟ قالت لأنه عليه هاي النقاط السوداء وراح يرفضوها من أدزها. No، ماكو هيجي شي، ماكو هيجي شي. وحتى لو يرفضوها، انتي كل اللي تحتاجيه اسمه، تاريخ ميلاده، وعندك على الورقة. ولنفرض انه هاي المرة ماليتها غلط، okay؟ احنا مو من حقنا انه رأسا نشمر شغلات المريض عادي. بسرعة نتصل عليها ونقول لها ترى هاي المعلومات غلط، هاي ما راح نقبلها، هذا ما ادري ايش، لازم تمليه من جديد، مو نشمرها. والمرة هاي الخايبة ماليتها باللغتين، بالإسبانية والإنجليزية، وأكيد هاي من ماليتها مستخدمة like رايحة على مترجم، رايحة على وحدة صديقة أو شيء تعينها، لأنه تريد تودي ابنها للدكتور. Yes، يعني تخبلت. فطلعت لي الورق معلومات الطفل من هو هذا ال shredder. يابا، انا شفت المعلومات وشفتها كاتبتها الاثنين، بالسباني وبالانجليزي، انهاريت، قلت انهار. قلت المعلومات كلها قدامك، like الطفل like ما يصير، ما يصير هيك. يعني احنا حتى لو ما تملي الام الورقة، like نقدر ناخذ المعلومات، like نسألها شنو المعلومات هاي ونحطها. ما اعرف ايش صار، فتخبلت اني، وخصوصا انه هاي البنية تحكي اسباني. هي هاي البنية اللي ما ساعدتها تحكي اسباني، like قعدت تدبر روحها، عندها كم كلمة، like اني سمعتها بأذاني قبل تحكي اسباني. المهم، انهاريت. ها، ساعتها ما سكتت اني بهذاك اليوم ورحت اشتكيت، لانه اني من تكونين انه انت قاعدة حسيت بعنصرية ضد هاي المرة، ما اقدر اتحملها. فالمهم، قالت لها المرة انه او تعاي باكر ونسوي له موعد. يعني هاي المرة تجي يوم على يوم، like اليوم الأول اجتي حطت الأوراق يمك، اليوم الثاني اجتي وانتي ما مسلمة هاي الأوراق، ما مسوية ال chart مال الطفل، واليوم الثالث تريدين تسوي الموعد. شنو هالمذلة؟ والمرة قالت أنا عفت أوراقي، أني همينة أريد موعد. قلت وين أوراق المرة؟ قالت لا، أعطتني بس أوراق الطفل. اشتكيت، yes، أنا اشتكيت بصراحة، وقلت لها هسه تسوي له chart وتتصلين عليها، ما اريد تجي باكر، like ما اريد تجي باكر. يطردوني ما يطردوني على هاي السالفة. قلت لها ما يصير هذا الحكي. قلت لها سأليني سأليني. قالت انا ما كنت ادري انه لازم نسويها وراح يرفضوا. قلت لها سأليني، قلت لها سأليني اي سؤال، بس ما احنا نقعد نشمر اوراق المرضى من غير ما نسوي شيء. قلت هذا الشيء ما like مو تمام. وبس ثاني يوم شفت اسم الطفل، تذكرته وشفته بالجدول، والولد كان عنده سن ملتهب. كل ما أتذكر هذا الموقف، والله يمكن ظليت أسبوع أني like قلبي محروق، لأنه دا like الأم ما تجي بحدها، تجي وياها الطفل مالتها، ودا يجون بالعائلة، العائلة كلها تجي في سبيل تسوي هذا الموعد، لأنه ما أدري ليش العشيرة كلها تجي بالموعد، بس يستخدمون باصات مدري إيش وهاي، وتحسيهم هيجي واحد ويلا خايفين لا يضيعون والله. هلو حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم اليوم الثاني، والحمد لله الله دبرها. البارحة اغمى علي، حتى مو نمت، اغمى علي، so that was good. فاليوم شوية الحمد لله مصحصحة. خليني افوت للشغل، اثبرهم بالتثاؤب. وهاي بشهادة. المهم خلونا نحاول نخلص شغلاتنا ونروح للدوام أو نتجهز للدوام قبل ما قاعد بيبي ويويو. الو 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 الو. okay، هسه حسوي ال iced Spanish latte مالتي. ما انتبهت البارحة جايبين گلاصات جديدة. هاي ليش؟ هاي ليش يعني الأذية؟ هاي البارحة جبت گلاصات، مو البارحة، like جبت گلاصات جديدة والبارحة جربتها، هاي بيها cover. yeah، so دا اشرب اقول هذا ليش خفيف، like ليش بدا ينزل؟ اباوع القي انه بي cover. oh nice. فيصلو الرشيق قال له سوي لي Spanish latte، لانه شو اسمه، لانه بيه هواية سكريات، فاني راح اسوي لي Spanish latte. قولوا ما مغذيته، دازته بدل القهوة 2، دازته بدل ال lunch box 2. شوفوا يا روح، هاي ماخذها إله وصاحبته. ايش ضحكت؟ قول استغفر الله، اعوذ بالله. امشي امشي امشي. جبت المشاكل. امشي. المهم هاي غراضي، اذا ما مبينه نحط لي اياها بالسيارة، لانه انا احير بزعطيطة، احير بغراضي. شو يصير؟ شو يصير؟ So yeah. Yeah, I know ما كان نايم هيجي. Good morning. وين وين وين؟ وين؟ أصبحنا وأصبح الملك لله. يلا قوم، يلا قوم مامي. يو يو. يلا my babies, good morning. هو بعد هسه تو بدا اليوم وأنا لا أفكر من هرجع لازم أسوي غدا، وأريد أسبح الجهال، أغسل شعرهم وأبدل لهم وأسوي شو بديت أنعس، شو بديت أنعس. حجرة ورقة مقص، تعالي شوفيهم، تعالي شوفيهم، تعالي شوفيهم، تعالي come here. يلا يويو حتأخر ترى. حجرة ورقة مقص. Yes you hear mommy. Yeah. حجرة ورقة مقص. حجرة ورقة مقص. Hey. ماما بوشة بوشة good girl good job mommy. حجرة ورقة مقص queen. يلا حبيبي، يلا مامي، يلا تعال. huggies huggies huggies. يويو ما يجي إلا من أقول له huggies، يعني أحضان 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 أحضان. huggies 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 huggies. يما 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 يما، صباحك خير وورد وفل وياسمين وعسل يا عسل. ترى تعبتني انت باسلوبك هذا. اعذروني والله نسيت انه دا اصور. المهم هسه وصلت وراح ابلش. اول شي خل استرزق، اكسب فلوس. وهمسح مكتبي، وراها نبلش اجتهاد. يا جماعة الخير عاد اشوفكم بعد شوية. بس وقت الغداء وراح اكل اندومي. yes حلمت نفس البارحة وخلاص اليوم جبتها وياي، قلت جوعانة ما جوعانة حاكلها. yes وهالمرة النكهة الطيبة، so متحمسة بصراحة. okay خلصت دوام، وانا من النوع لو انزع ملابسي لو أنا ما انزع رأسا قبل على المطبخ. فغسلت ايدي، عندي دجاج مقطعته من ال weekend ومتبلته، واصلا كان بالفريزر. okay فراح اسوي تمن احمر ويا دجاج. انا so excited لانه حموت جوع. خلي الزيت يحمى، وعبال ما يحمى راح اقطع الفلفل لانه اريد احط فلفل وبصل ومعجون وتمن اكيد، يعني للتمن الاحمر. بس حبايبي هيك نكون وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسون ال like، follow، comment، share، كل الشغلات اللي تحبها قلبي. إن شاء الله تكونون استمتعتوا بمشاهدة الفيديو، وأحبكم أني كلش هواية. Love you. Ciao.